بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سوف أتحدث عن Object Detection and Tracking from Cameras، أي تحديد الأشياء وتتبعها باستخدام الكاميرات. قبل البدء في كتابة الكود يجب تثبيت المكتبات التالية. بنفتح نافذة التيرمينال وبنكتب الأمر التالي pip install open cv-python، مكتبة numpy ومكتبة matplotlib، وبنضغط مفتاح الإدخال Enter لكي يقوم بتثبيت المكتبات الثلاث. يجب أن يكون السيستم هنا connected to the internet لكي يثبت هذه المكتبات. هنا حصلت على رسائل requirement already satisfied، أي أن هذه المكتبات تم تثبيتها في جلسة عمل سابقة. بنغلق نافذة التيرمينال ونبدأ هنا في إدراج بعض الملفات التي سوف نستخدمها داخل المشروع. هذه الملفات وضعتها داخل هذا المجلد. إن شاء الله سأترك لك رابط يحتوي على هذه الملفات وأيضا على هذا الفارس. هذا الفارس بيحتوي على فيديوهات هنا لايف مباشرة ملتقطة من كاميرات مثبتة في بعض الأماكن والميادين للتعرف على الأشخاص والأشياء والسيارات. إن شاء الله سأترك لك هذه الفيديوهات أيضا ضمن الرابط. سأترك لك هذا المجلد الذي يحتوي على الفيديوهات وأيضا coco.names وأيضا الموديل darknet.python وأيضا الموديل utils.python و YOLO version 3 configuration و YOLO version 3 weights. هذه الملفات جمعها بعمل هنا select all وبعدين right click وهنا اختار copy نسخ. بعدها أغلق هذا المجلد وأتجه إلى البروجكت تاب هنا وأضغط هنا رايت كليك واختار هنا بيست وبعدين اوكي. هنا نسخ الملفات ومن ضمنهم الفارس فيديوز بيحتوي على 9 فيديوهات وضعتها لكي نجرب عليها الأكواد. طبعا هنا موجود الكوكو.نيمز وهو بيحتوي على 80 اوبجكت بيتم كتابة أسمائهم. أيضا هنا فيه ملف dark.net بايثون، هذا الموديل بيحتوي على بعض الفانكشنز. أيضا هنا ملف utils.python وأيضا بيوجد به بعض الفانكشنز الجاهزة إن شاء الله سوف نستخدمها. وهنا الملف YOLO version 3 وهذا الملف ملف configuration وأيضا ملف YOLO version 3.weights بيحتوي على بعض الأوزان النسبية التي سوف أستخدمها في الإيمج بليندنج في مزج الصور داخل الأكواد إن شاء الله. بعد إضافة هذه الملفات وبعد تثبيت المكتبات الثلاث السابق ذكرهم ببدأ في كتابة الأكواد. بعمل import لكمبيوتر فيجن 2 و import numpy as np، بدها هنا alias name np. بعدها استورد هنا التايم فبكتب import time. بعدها هنا بعمل creating ل variable اسمه names. هذا الفاريبل هيكون list variable متغير قائمة سوف يحتوي على قائمة الأسماء اللي أنا بستخدمها من الcoco.names وهو 80 اسم أي 80 كلاس. وبقرأ هنا الأسطر وبعمل استراب للفراغات وبحول هنا السبليت الخاص بالأسطر اللي هو /n بحوله هنا إلى list وبلغي هذه الفراغات وبعمل هنا list للأسماء فقط. بعدها بعمل creating لمتغير جديد اسمه colors وهذا المتغير هيكون أيضا list variable. بستخدم هنا random integer بحول هنا إلى أرقام integer. بضع هنا الحد الأدنى، بضع هنا اللو فاليو وبعدين هنا بضع الهاي فاليو. إن هنا هيختار أرقام عشوائية من 0 ل 255. هيعمل لي هنا ماتريكس بحدد هنا السايز الخاص بالماتريكس فهيعمل لي هنا 80
رو 80 صف، لان انا بستخدم هنا في النيمز 80 نيم 80 كلاس، فلذلك هيعمل لي ماتريكس 80 في 3 اعمده. لان طبعا بعمل هنا الالوان عباره عن الوان بي جي ار، فالالوان البي جي ار بتكون 3 قيم، البي والجرين والار اللي هي ريد. بعدها بيعمل لي ريتيرن لهذه القيم على اساس يونت 8، يعني unsigned integers، يعني ارقام صحيحه بدون اشاره، لان طبعا وانا بكون الارقام بي جي ار يلزمني ارقام صحيحه في المدى من 0 ل 255. طبعا لو حبيت تشوف هذه الارقام، مصفوفه الارقام، فبتكتب print وتكتب هنا colors وتضغط run. هتجد هنا كتب لي 80 رو 80 صف بعدد الكلاسات الموجودة في النيمز، وعمل هنا 3 أعمدة بي جي ار، الألوان خلطة الألوان أو مزج الألوان الذي سوف أستخدمه في الكود. بكمل الكود، بحذف print colors وبنبدأ في تكملة الكود. هنا بستخدم الدارك نت، بعمل كرييتنج هنا لمتغير وليكن اسمه نت، وبستخدم الكمبيوتر فيجن 2 وبعمل كولينج للدي ان ان اي ديب نيورال نتورك. هذا الموديل خاص بالشبكة العصبية العميقة، بستخدم منها الموديل ريد نت فروم دارك نت، وبستخدم اليولو فيرجن 3 كونفيجريشن، وايضا بستخدم اليولو فيرجن 3 ويدز، هذا الملف الذي سوف استخدمه داخل الدارك نت. بعدها بحصل على اللاير نيمز من خلال الدارك نت، من متغير نت خاص بالدارك نت بحصل على جيت لاير نيمز، هات اسماء اللايرات، لان طبعا الدارك نت عباره عن لايرات وسيجمنتس، بعض الخوارزميات اللي بحصل منها على اللاير نيمز، وبحصل منها على البوكسز والسيجمنتس، وبحصل منها ايضا على الاندكسز الخاصه بهذه اللايرز. بعدها هنا بعمل تراي لاكسبشن، فبعمل هنا كاتشنج لبعض الاكسبشنز اللي ممكن تحصل وانا باخد اللاير نيمز من خلال الاندكسز، فبكتب هنا ln، فال هنا على هيئه ليست، فبقول هنا كل اندكس داخل الاوتبوت لايرز هات لي اللاير نيم، اسم اللاير نيم، الترتيب الخاص به نطرح منه 1. فممكن يحصل هنا اكسبشن، فبعمل هنا كاتشنج لهذا الاكسبشن، فبكتب except index error وبكتبها بصيغه ثانيه، بقول اللاير نيم بيساوي اللاير نيم الترتيب الخاص بها اطرح منه 1 لكل اندكس موجود داخل connected outliers. وطبعا الconnected outliers دي هي بتكون اللايرز الثلاثه المعروفين، اللاير رقم 82 واللاير رقم 94 واللاير رقم 106. بعدها هنا بعمل كرييتنج لفاريبل اسمه كاب، وهو اختصار للكابتشر، وهو للفيديو الملتقط هنا من خلال الكاميرا او الفيديو. طبعا لو حضرتك عايز تضع من الكاميرا مباشر وده سهل جدا، بتحذف ده وبتضع هنا 0، هنا بيلتقط من الكاميرا الاولى. لو عايز تلتقط من الكاميرا الثانية المثبتة عندك في برج المراقبة بتكتب هنا 1، من الكاميرا الثالثة بتكتب 2، وهكذا. لكن هنا هستخدم شيء بديل عن الكاميرا وهي هذه الفيديوهات، فبكتب هنا مسار الفيديو، مسار الفيديوز، وبعدين هنا باخد باك سلاش وبكتب مثلا هنا ستريت 2 او ستريت 3 او ستريت 4، وطبعا ملفات هذه امتدادها MP4. فبستخدم هذه الفيديوهات للتجربة عليها بدلا من استخدام الكاميرا مباشر. وطبعا كما ذكرت لو ترغب في استخدام الكاميرا مباشر بتحذف الاسم الملف ده وبتكتب مكانه يا 0 يا 1 يا 2 حسب الاندكس الخاص بالكاميرا عندك. بعدها هنا بعمل حلقة تكرارية باستخدام هوايل، حلقة تكرارية مستمرة، ولذلك أنا كتبت هوايل ترو لأن هذه القيمة ستنشئ حلقة تكرارية continuous مستمرة.
هنا بنشئ متغيرين، متغير اسمه اندرسكور ومتغير ايمج. طبعا المتغير اندرسكور قيمته هتكون ترو او فولس، لكن هذا المتغير لا يعنيني ولذلك وضعته اندرسكور. اللي هيهمني هنا ان انا احصل على الايمج التي سيتم التقاطها من الكابتشر الموجود داخل الفيديو، فبستخدم هنا كاب دوت ريد. بعدها هنا بنشئ متغيرين، المتغير الاول اللي هو الخاص بالهايت والمتغير الخاص بالويتس، وانا برمز الهايت بالاتش وبرمز للويتس بالدبليو من الشيب الموجود داخل هذه الايمج، فبستخدم الايمج واحصل منها على الشيب. اللي يهمني هنا اندكس رقم 0 و1، ولذلك انا وضعت هنا الماكسيمم 2 والاندكس 0 وهو الهايت والاندكس 1 وهو الويتس. بعدها هنا بنشئ متغير اسمه بلوب، وهو اختصار لي الباينري لارج اوبجكت، يعني تحويل كائن كبير باستخدام النظام الثنائي. فبستدعي هنا بعمل كولينج للديب نيورال نتورك من خلال الكمبيوتر فيجن، وهنا بستدعي ايضا منها الميثود الخاصة بتحويل الصورة الى نظام ثنائي. فبكتب هنا binary large object from image، وبكتب هنا السورس الذي سوف اقوم بتحويله الى نظام باينري، وبعدها بكتب هنا السكيل فاكتور الخاص بهذه الايمج، وبعدين بكتب السايز هنا، وبعدين بحدد السواب هنا بين القناة الاولى التشانل 1 والتشانل 3، وهنا بيعمل عملية سوابينج ما بينهم ولذلك وضعت ترو. وهنا بحدد الارجيومنت الخاص بالكروبنج ان هو لن يجري عملية قص. لو حبيت اعمل عملية قص فبستخدم هنا الكروبنج يساوي القيمة ترو. لو عايز ان يتخطى عملية الكروبنج فبكتب هنا الكروبنج يساوي فولس. بستخدم الدارك نت ايضا المتغير الخاص بها وهو نت، ان انا set input plop بمرر له الصورة بعد ما تم تحويلها إلى نظام ثنائي، ولذلك وضعت هنا net.setInputPlop. بعمل عملية هنا passing لا أو تمرير لهذه الصورة داخل الدارك نت. بحدد وقت البدء فبكتب هنا متغير جديد اسمه start يساوي التايم، وبعمل هنا كولينج للبرفورمانس كاونتر يبتدي يعد عملية الأداء في البداية، وهنا بيرصد الوقت أثناء بدء التنفيذ. بعدها هنا أنشئ متغير وليكن اسمه لاير اوتبوتس. هذا المتغير ياخد القيمة من الدارك نت، فبعمل تمرير لللاير نيم اللي أنا سبق حصلت عليه هنا بيعمل عملية تمرير لللاير نيم اللي سبق حصلت عليها في الخطوات السابقة للدارك نت، ومن خلالها بحصل على لستة خاصة باللاير اوتبوتس، يعني الطبقات الناتجة من الدارك نت. بأنشئ متغير اسمه تايم توك لكي أحدد فيه الوقت اللي تم استغراقه في اللايرز، فبكتب هنا تايم performance كاونتر هذه الدالة، وأطرح منها وقت البدء اللي أنا حصلت عليه في الخطوة رقم 18. برنت بطبع تايم توك الوقت الذي تم استغراقه، وهنا بضع المتغير تايم توك اللي بيحمل القيمة الخاصة بالوقت المستغرق في تنفيذ العملية. بنشئ 3 متغيرات خاصة ب3 قوائم. هنا قائمة بوكسز، وببدأ هنا الانيشال فاليو خاصة بها فارغة هنا كامبيتي ليست، وهنا بنشئ متغير قائمة كونفيدنسز ايضا هنا بيكون امبيتي ليست، والكلاس ايديز والاي دي الرقم التعريفي لكل كلاس هنا ايضا، او الاندكس الخاص بكل كلاس ايضا ببدا به هنا كامبتي ليست. بعد كده بعمل حلقه تكراريه، ودي هتكون حلقه تكراريه رئيسيه لكل اوتبوت خارجه من لاير اوتبوتس اللي انا حددتها هنا. دي لسته رئيسيه بحدد منها لستات فرعيه ايضا وهي الاوتبوت لايرز، فبعمل حلقة تكرارية بقول for output in layers outputs، يعني لكل طبقة ناتجة من الدارك نت من الليستة الخاصة باللاير outputs. هنا بعمل حلقة تكرارية فرعية، فبنشئ هنا متغير وليكن detection بيحصل على القيم التي سيتم تحديدها من كل لاير فرعي داخل اللاير outputs. بنشئ متغير وليكن اسمه scores.
المتغير سكورز ده هياخد القيم الرقمية اللي تم تحديدها من دقة التحديد، وطبعا يهمنا هنا ان يتم الديدكشن هنا بسكور عالي جدا، ولذلك احنا تجاهلنا الاندكس رقم 0 و1 و2 و3 و4 لان دي خاصة بالابعاد الخاصة بالبوكس الخاص بالطبقة. لكن اللي يهمنا من عند الاندكس رقم 5 و6 و7 والقيم اللي بعدها دي خاصة بالسكورز، فهنا بيسجل سكورز بعد الاربع فهارس الاولى من الديدكشن، ولذلك انا كتبت هنا 5، يعني ابدأ من عند 5 و6 و7 لان هنا بيضع فيها السكورز. اللي يهمني في السكور هو اعلى سكور، ولذلك انا هاجي هنا هحصل على اعلى سكور من خلال مكتبة نمباي، فبستخدم هنا ارج ماكس واحصل وهنا حدد اعلى سكور من الليسته، من لسته السكورز اللي حصلت عليها. فمن قائمه السكورز بيحدد اعلى سكور من خلال مكتبه نمباي وبنخزنها في الكلاس اي دي. فالكلاس اي دي هنا بيضع هنا الرقم التعريفي الخاص بكل كلاس داخل الديدكشن اللي حددها من داخل اوتبوت من داخل الحلقه الرئيسيه اللاير اوتبوتس اللي بحصل عليها من النت. طبعا انا حصلت هنا على اللاير اوتبوتس لما مررت اللاير نيم داخل النت فورورد. طيب بعد كده هنا بحدد مستوى الكونفيدنس. مستوى الكونفيدنس اي مستوى الثقه اللي هحصل عليه، فبستخدم هنا اعلى سكورز حصلت عليها وبضع داخلها الكلاس اي دي لكي احدد اعلى. طبعا هنا في الخطوه رقم 26 انا حددت الكلاس اي دي اللي هو ذو اعلى سكور، فطبعا بكتب هنا الاي دي الخاصه به داخل المتغير كلاس اي دي وبضعه للليست القائمه الخاصه بالسكورز، فبالطريقه دي بحصل على اعلى سكور وهو هيكون مستوى الكونفيدنس عندي. بعد كده بقول اف كونفيدنس لو وجدت مستوى الثقه اكبر من 0.5 اكبر من 50%، ممكن هنا تغير هذا الرقم، ممكن تخليه 6 من 10 او 7 من 10 حسب مستوى الكونفيدنس او مستوى الدقه في تحديد الاوبجكت كما ترغب. بعدها هنا بعمل متغير جديد اسمه بوكس، وفي هذا المتغير بحدد النقاط الخاصه بهذا البوكس من الديدكشن اللي انا حصلت عليه من اللاير اوتبوت. الديدكشن تلاحظ هنا انا وضعت الماكسيموم هنا للاندكس 4، يعني هات الاندكس رقم 0 و1 و2 و3. هذه الاندكسز داخلها المتغيرات الخاصه بابعاد البوكس. لو هتلاحظ هنا عملت في الديدكشن ابدا من 5 للاخر، لان من عند الاندكس رقم 5 6 7 وهكذا ده فيه السكورز بيحمل قائمه بالسكورز، لكن هنا من عند 0 1 2 3 بيحمل الابعاد الخاصه بالبوكس اللي بحدد عليه الاوبجكت. باخدها هنا واضربها في مكتبه نمباي، بحول الابعاد اللي هي خاصه بالدبليو والاتش اللي انا حصلت عليهم في الخطوه رقم 15، بحول الدبليو والاتش هنا، ولاحظ انا بكتب هنا دبليو اتش مرتين لان انا هستخدم الاربع قيم اللي انا حصلت عليهم من ديدكشن هنا، فاضربهم في النايم اري علشان احصل على سنتر اكس وسنتر واي والويتس والهايت، وده اللي هعمله في الخطوه اللي جايه. فبكتب هنا السنتر اكس سنتر واي والويتس والهايت هاتهم من المتغير بوكس، واحول هنا از تايب انتجر واحولهم ارقام انتجر لان يهمني هنا احصل على ارقام انتجر، ولذلك هياخد القيم الاربعه من البوكس ويضعها في سنتر اكس يحصل على منتصف اكس ومنتصف واي ويحصل على الويتس ويحصل على الهايت. الاربع قيم دي هستخدمها في ان انا احدد الاكس والواي، فبكتب هنا الاكس عباره عن قيمه انتجر من حاصل عمليه الطرح، فبستخدم السنتر اكس وبطرح منها منتصف العرض، وكذلك بالنسبه للواي. واي هتكون هي عباره عن القيمه الانتجر عدد صحيح لحاصل سنتر واي، الواي اللي في المنتصف اطرح منها منتصف الارتفاع. حدد الليست بوكسز اللي موجوده في الخطوه رقم 22، ودي كانت امبتي ليست، كانت قائمه فارغه. ابتدي هنا اضيف لها البوكس ده الاربع ابعاد، وهي البعد اكس
واضف اليها هنا الاحداث اكس والاحداث واي اللي حصلت عليهم هنا، واضف اليهم ايضا الويدث والهايت. يبقى كده حصلت على 4 قيم تلزمني في تحديد البوكس لكي ارسم هذا البوكس على الاوبجكت. فبكتب هنا بوكس دوت ابند، اضف اليه او ضيف لهذه القائمه الاحداث اكس والاحداث واي والويدث والهايت. بعدها هنا بستدعي الكونفيدنسز، القائمه الخاصه بالكونفيدنسز. طبعا القائمه الخاصه بالكونفيدنس انشاتها هنا بامبتي ليست، قائمه فارغه، واضف اليها الكونفيدنس، مستوى الثقه اللي حصلت عليه من عمليه الديدكشن، وطبعا بحولها هنا لقيمه فلوتنج، قيمه ذو علامه عشريه. بعد كده استدعي ايضا الكلاس اي ديز، الكلاس اي دي، وطبعا هذه القائمه خاصه بالايديهات الخاصه بالكلاسات اللي انا هحصل عليها من الكوك والنيمز، وطبعا انشاتها هنا ايضا امبتي ليست، هضيف اليها الكلاس اي دي. يبقى بالطريقه دي انا عندي 3 قوائم، قائمه البوكسز وقائمه الكونفيدنسز وقائمه الكلاس اي دي تاخد القيم الخاصه بها. القيمه بوكسز هتاخد الابعاد الخاصه ب الريكتانجل اللي انا هرسمه، وهو البعد اكس وواي والبعد ويدث والبعد هايت. مستوى الثقه ايضا هنا هعمله ايضا كليست كقائمه، واحول هنا مستوى الثقه لفلوتنج، وايضا الكلاس اي دي كل الايدات الموجوده عندي ساضيفها داخل هذه القائمه، ولذلك انا بستخدم هنا append في كل هذه القوائم. بعد كده بعمل هنا متغير اسمه indices، وهذا المتغير عبارة عن أيضا قائمة. بستخدم هنا ديب نيورال نتورك موديل، بستدعي هنا non max separation boxes، يثبت البوكسات أو المستطيلات ذات أعلى سكور، ويحذف البوكسات ذات أقل سكور. هو طبعا لكي يحدد ريكتانجل بيضع كثير من الريكتانجلز على كثير من الطبقات، بيبتدي يحذف هذه الريكتانجلز ويبقي في النهاية على البوكس ذو أعلى سكور. ولذلك بستخدم هذه الدالة، دالة مهمة جدا، بيبقي البوكس مرسوم حول الأوبجكت ذو أعلى سكور، ولذلك هنا بنسميه نون ماكس سبريشن بوكس. وطبعا بيتم عملية الحذف على عدة مرات، وبكتب هنا السورس اللي هيتم الحذف عليه من قائمة البوكسز دي. وعلى مستوى الكونفيدنس طبعا هنا بيبقي مستوى الكونفيدنس على اساس اعلى سكور، وبعدها هنا بحدد الحد الادنى والحد الاعلى في عمليات الحذف والتداخل. وطبعا ممكن تغير هذه القيم على مستوى الكونفيدنس ومستوى التداخل اللي عايز تحدده بين البوكسات او بين الاوبجكتات وبعضها. بعد كده بانشئ هنا جمله شرطيه، بقول هنا if len indices اكبر من 0، يعني إذا وجدت هذه الفهارس أكبر من 0 أي تم الحصول على فهارس، في هذه الحالة يقوم بتنفيذ الخطوات التالية. وأنشئ هنا حلقة تكرارية لهذه الانديسز لهذه الفهارس، وبحولها من مصفوفة عمودية إلى مصفوفة أفقية هنا ذات بعد واحد. فبكتب هنا indices.flatten، ثم أكتب المتغيرات التالية: المتغير x والمتغير y والمتغير w والمتغير h، بحصل عليه من البوكسز. طبعا هنا البوكسز دي عبارة عن قائمة، في القائمة البوكسز هنا بنضع الاي وهو الخاص بالفهرس الخاص بالكلاس، وبعدين بضع هنا 0 وهو خاص بالبعد x، وكذلك هنا البوكس اي يعني البوكس الخاص بالفهرس الخاص بالكلاس، وبضع فيه ايضا الفهرس الخاص بالبعد الثاني وهو البعد واي، وكذلك بوكسز بحدد هنا الاي وهو الخاص بالفهرس الخاص بهذا الكلاس، وبعدين بكتب هنا البعد رقم 3 والبعد رقم 3 وهو الويدث، وكذلك البعد رقم هنا 4 والبعد رقم 4 هنا الاندكس الخاص به هو 3، فبحصل عليه وهو الاتش. يبقى هنا انا بحصل على 4 ابعاد وهو الاكس والواي والدبليو والاتش. الاكس وهو القيمة على الإحداث X على الشبكة التربيعية، والقيمة على الإحداث Y على الشبكة التربيعية أي الإحداث العمودي، وكذلك بحصل على الويدث والهايت من خلال القائمة بوكسز. بحدد اللون الخاص لكل اوبجكت، فبكتب هنا الكلر، وبستخدم هنا انتجر C القيمة العددية الصحيحة
من المتغير سي اللي هحصل عليه من الحلقة التكرارية for C in colors في هنا الكالرز، مصفوفة الكالرز أو قائمة الكالرز اللي أنا كتبتها هنا في الخطوة رقم 5. طبعا مصفوفة الكالرز هنا عبارة عن 80 رو 80 صف في 3 أعمدة. بكتب هنا الكلاس اي دي، كل اي دي هتكون لكلاس محدد، وهذا الكلاس هياخد هنا لون عشوائي، ولذلك لما تشغل الكود اكثر من مره ستجد لون مختلف في كل مره، لانه بيحدد لون لكل كلاس عشوائي من المدى من 0 لحد 255. طبعا هنا بكتب هنا الاي دي اي رقم الفهرس الخاص بهذا الكلاس. بستخدم كمبيوتر فيجن 2 ان انا احدد الريكتانجل على الايمج، فبرسم الريكتانجل على الايمج الصوره الاصليه اللي انا سبق التقطتها هنا في الكابتشر، وبكتب هنا يبدا هنا الاحداثات من اكس وواي اللي انا حددتهم هنا في الخطوه دي، وبعدين باخد اكس اضف اليها دبليو وواي اضف اليها الهايت الارتفاع لكي احدد الاند بوينت لهذا الصندوق. يبقى دي الستارت بوينت نقطه البدء للريكتانجل، ودي نقطه النهايه الخاصه بالريكتانجل، وبعد كده بحدد الكلر اللي هو اللون اللي انا حددته في الخطوه رقم 40، وبحدد هنا الثيكنس مثلا سمك هذا الخط الخاص بهذا الريكتانجل مثلا وليكن 1، ممكن تحددها 2 3 كما تريد. وايضا ممكن تغير الكلرز هنا وتضيف ارقام عشوائيه لو حبيت تحدد او تثبت الكلر مفيش مشكله. بنشئ هنا متغير اسمه تكست، هذا المتغير هينكتب فيه اسم الكلاس وهينكتب بعده الكونفيدنس مستوى الثقه اللي حصلت عليه. طبعا اسم الكلاس هيحصل عليه من القائمه الخاصه بالكلاس، طبعا هي قائمه عباره عن 80 اسم، هيحدد هنا الاسم من خلال الانديسز اللي حصلت عليها هنا بعد ما عمل حذف للمربعات ذات الاقل سكور، ويبقي في الاخر على المربع ذو اعلى سكور، ولذلك هنا بيحصل على الفهرس. طبعا حصل على الفهرس هنا اكبر من 0، فاصبح هنا قادر على تحديد الفهرس، وبعد ما حولت الفهارس الى 1 array، بعد ما حولت الفهارس الى array ذات 1 dimension ذات بعد واحد وهو بعد افقي، هنا بيكون قادر على تحديد اسم هذا الكلاس من خلال الفهرس الخاص به، وبعدين بحدد مستوى الكونفيدنس مستوى الثقة ذات اعلى سكور، وايضا بكتب له هنا ايضا رقم الفهرس ذو اعلى سكور. طبعا بترك هنا 2 بعد العلامة العشرية. بعد كده بحصل على التكست ويدث والتكست هايت. طبعا هعمل هنا مربع خاص، مربع او مستطيل خاص بالتكست. طبعا سأنشئ هنا مربع يكتب بداخله التكست، فحدد ايضا ابعاد المربع او المستطيل الذي سيتم كتابة التكست بداخله. بأنشئ متغير تكست ويدث وتكست هايت اي عرض هذا التكست وارتفاع هذا التكست من خلال كمبيوتر فيجن 2. بستخدم هنا get text size احصل على حجم هذا التكست، فبيحصل على حجم التكست فبمرر له التكست اللي انا كتبته في الخطوه رقم 42، وبحدد هنا نوع الفونت هنا سمبلكس، وبحدد هنا الفونت سكيل وليكن 1 2 3، وبعدين بحدد هنا الثيكنس مثلا 1 أو 2 أو 3، وبعدين تلاحظ هنا كتبت هنا 0، كتبت هنا الاندكس 0 لكي نحصل على التكست ويدز والتكست هايت. وبعدين بحدد هنا البوكس كوردينيتس من خلال ان انا بكتب له هنا الاكس اللي سبق حصلت عليه هنا في الخطوه رقم 39، واجي هنا بطرح من الواي 5 لكي يثبت التكست هنا على الاحداثي العمودي. وكذلك هنا بحدد الاكس بضيف اليها التكست ويدز وبضيف اليها 2 بكسل، وايضا بحدد واي بطرح منها 5، وبطرح منها التكست هايت ارتفاع التكست. بعد كده هنا بستخدم الايمج دوت كوبي بحصل منها على الصوره وبضعها هنا في المتغير اوفرلاي، يعني هنا تعتبر كانها صوره اضافيه هنا هستخدمها في البلند ايمج. بستخدم ايضا كمبيوتر فيجن 2 لحدد ريكتانجل على الاوفرلاي، يبقى انا هنا بحدد ريكتانجل على الايمج الاصليه، وبعدين هنا بعمل ريكتانجل ايضا على الاوفرلاي على الصوره الاضافيه اللي انا عملتها صوره اخرى ووضعتها هنا في المتغير اوفرلاي. وبعدها هنا بستخدم البوكس كوردينيتس كليست، فبضع هنا 0 يعني احصل على القيم x والقيم y اللي احنا دخلناهم في
البوكس كوردينيتس هنا كليست قائمة، وبعدين نحدد ايضا الكلر، وبعدين نحدد السكنس. هنا طبعا هنا هيرسم ريكتانجل على الايمج، وهيرسم ريكتانجل على الاوفرلاي، وهنشوف ازاي ندمج الصورتين معا ونعمل لهم بليندنج. هنا انشئ متغير اسمه ايمج. المتغير ايمج سوف يستدعي موديل اسمه ادويتد. ادويتد هنا بيحاول يضع اوزان نسبيه ما بين الصوره الاوفرلاي والصوره ايمج. الصوره اوفرلاي اللي هي نسخه من الصوره ايمج، وهذه الصوره ساستخدمها لعمل عمليه مزج بين الصورتين على اساس قيمه الفا وهي 60%، وقيمه بيتا هنا 40%. وطبعا هنا وضعت الجاما هنا 0 هنا لكي يعمل عملية مزج ما بين الصورة الأولى والصورة الثانية، لأن الصورة الأولى رسمت عليها ريكتانجل وله لون وله سيكنس، وأيضا الصورة الثانية أيضا رسمت عليها ريكتانجل هنا ولها لون ولها ثيكنس. بعد كده بضع التكست، فبكتب هنا كمبيوتر فيجن 2 دوت بوت تكست، ضع النص على الايمج على الصورة الأصلية، واكتب التكست اللي انا سابق حددته في الخطوه رقم 42، واضع التكست هنا على اساس الاحداثيات اكس وواي اطرح منها 5، واستخدم هنا السمبلكس، وبعدها هنا الفونت سكيل مثلا 1، والكلر هنا بعمل له مزج 0 0 0. ثيكنس السمك هنا 1، ممكن تكتب هنا السمك 2 3 كما ترغب. بعدها هنا بعرض الصورة، فبستخدم الكمبيوتر فيجن 2 ايمج شو اعرض لي الصورة، فبكتب التايتل مثلا ايمج، وبستخدم المتغير الخاص بالايمج الخاص بالصورة. وطبعا الصورة هنا هتكون صورة عبارة عن مزج ما بين الصورة الاوفرلاي والصورة ايمج على حسب مستوى الفا ومستوى بيتا وجاما اللي انا بحددهم. بعده هنا بكتب جملة شرطية F or Q. لو ضغطت هنا مثلا على حرف الكيو من لوحة المفاتيح، فبكتب يساوي كمبيوتر فيجن دوت ويت كي 1، وهنا بستخدم 1 على ميكرو من السكند. ففي هذه الحالة اعمل بريك، يعني اخرج من الحلقة التكرارية اللي انا عملتها هنا while true. وبعدها هنا الكابتشر دوت ريليز، اقفل الكابتشر الالتقاط من الكاميرا، او اغلق هنا الستريم الخاص بالفيديو. وبعدها هنا كمبيوتر فيجن 2 destroy all windows، اغلق كل النوافذ. نبدأ نجرب الكود، بنضغط هنا run ونرى النتيجة. طبعا هنا بدأ يحط هنا الاوبجكت يحددها، ويضع هنا نسبة الكونفيدنس هنا او السكور 94 مثلا 96 هذه القيم. وطبعا هنا عمل لون مختلف لكل تكست، فكل مرة هقفل وافتح هيعمل لي هنا. طبعا بيحدد هنا الترافيك، وحدد هنا الكارز على حسب ال 80 اوبجكت اللي انا كتبتهم هنا، اللي هو استدعاهم من الكوكو دوت نيمز. نجرب فيديو تاني، بضغط حرف الكيو من لوحة المفاتيح بيغلق، وطبعا هنا بيكتب لي في كل مرة تايم توك هنا في شاشة الاوتبوت. نكتب مثلا ملف تاني، مثلا هستخدم ستريت 3، فبكتب هنا ستريت 3 بدل ستريت 2، واضغط ران. دي كاميرا مثبتة في ميدان. بدأ يحدد هنا البيرسون الاشخاص، يحدد هنا ايضا بيرسون، هنا كار، هنا بيرسون. نجرب ملف اخر، نضغط حرف الكيو من لوحة المفاتيح، نجرب مثلا ستريت رقم 9، بكتب هنا ستريت 9، نضغط ران. هنا بدأ يحدد كار سيارات. هو طبعا بيعمل ديتكشن حسب الكلاسات الموجودة في الدارك نت عنده. هنا طبعا حدد ترافيك لايت إشارة مرور، هنا حدد تراك، حدد موتور بايك، حدد بيرسون أشخاص كما نرى. نضغط كيو. طبعا ممكن حضرتك تجرب على كاميرا مباشر انك بتحذف هنا السنجل كودز باسم الملف الخاص بالفيديو، وبتضع هنا
0 أو 1 أو 2 أو 3، وتثبت كاميرا في ميدان أو في شارع أو في مكان فيه مرة، وبتحدد الأشخاص مباشر من خلال الكاميرا المثبتة. إن شاء الله سأترك لك رابط هذا الكود إن شاء الله في الفيديو ديسكريبشن، وأيضا سأضع لك الفهرس الذي يحتوي على الفيديوهات، وسأضع لك الديبندنسيز الملفات التي سوف تستخدمها، الكوكو نيمز والدارك نت دوت بايثون واليوتيلز دوت بايثون ويولو فيرجن 3 كونفيجريشن ويولو فيرجن 3 دوت ويدز. ان شاء الله ستجدهم في رابط الفيديو. يمكنك تعمل لهم داونلود وتستخدمهم وتبدأ في تعديل هذه الأكواد، ويمكنك أيضا عمل كروبنج لبعض اوبجكتس اللي ممكن تحصل عليها في صور مستقلة. لو حبيت مثلا عندك بنك وفي بعض الأفراد بينتظروا على شباك هذا البنك، فعايز أعرف النافذة دي الأشخاص انتهى من أداء الخدمة أم لم ينتهي، بحيث إن أنا أعمل استدعاء كولينج للكلاينت اللي بعد كده واللي بعده واللي بعده. يعني استخدامات كتير. ممكن أحدد مثلا من خلال المراقبة الليلية لبعض الكاميرات، أحدد تحرك الأشخاص في مكان ما، مثلا من الساعة كذا إلى كذا، يصور هؤلاء الأشخاص ويلتقطهم ويحاول إن هو يرسل رسالة عن طريق الواتساب أو على الإيميل لصاحب الشركة أو لصاحب المحل إن في حركة في هذا المكان، ويبدأ في التقاط الشخص ويعمل عليه زومينج. طبعا بنعمل الأفكار دي إن شاء الله تضيفها لهذا الكود. طبعا أنا بعطيك هذا الكود ليس هو الكود الستاندرد اللي هتستخدمه، لا، عدله وضيف له هنا أجزاء أخرى وأفكار أخرى بحيث إنك تستخدمه في مجال السكيورتي، في مجال تنظيم الإداري، في العمل في البنوك والمحلات، أيضا في مراقبة حركة الشوارع وحركة الأفراد وعمل تتبع لها إن شاء الله. هو مجرد يعني جزء من كود، لكن تستخدمها في أفكار ومشاريع أخرى إن شاء الله حسب تعديلك للأفكار اللي وردت هنا في هذا المثال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.